بسم الله الرحمن
نتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما ومبشرا برسول يأتي بعدي اسمه أحمد. ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. اسمه فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. وهو يدعى يريدون أن يطفئوا نور الله والله متم
نوره ولو كره الكافرون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق والذي ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ووجدك عائلا فأغنى.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. جزاك الله ما شاء الله.